بالنسبه للمداخله اللي بغيت ندير البارح برا الاخ اللي هضر من الشمال البارح لا باش جبد لك الاسترا 23 ها سي محمد اييه انا سمعتو قال توت لي شين ما قالش اللي سمعت انايا وما عرفتش حيت نورمالمون داك الاسترا 23 راه كو سوا فوريفر ولا اوركا ولا سي كام تتحل لي شين كامل فول. اها فهمتيني فول خدامين فول كاملين سون اكسبسيون. انا داير 23 غادي نرجع ليه في الهضره. انا اخي هشام انا بالنسبه لي مزيان هادشي اللي كديروا ديال لي ساتيليت ولكن كتركزوا نتوما بزاف على لا بارتي براتيك ماشي التيوريك. ونورمالمون حتى الدراري اللي تيهضروا اللي تيركبوا لو كليون اهم حاجه عنده هي لا بارتي تيوريك ماشي البراتيك. انا تتقول ليه واش تهضروا مثلا عن القمر ديال السباسات اوكي تنهضروا على قمر الاسباس اشنو غنستافد انا من القمر ديال الاسباسات راه فهمتيني. هنا نورمالمون الدراري اللي تيخدموا هادشي ديال البارابول ما تبقاش تركز ما خصوش يركز غير على لي كونيسونس اللي عنده في لا براتيك. لو كليون راه يسانتيريس بلوس على التيوريك ماشي لا براتيك واش فهمتيني. بحال دابا مثلا البارح انا صراحه كنت نسى شي واحد يقول معايا اخي هشام ياك معاك غير انا داك السؤال اللي طرحت اخي عبد الصمد بغي نجيب وضح لينا هاد التيوريك ديالك شنو هي. التيوريك خصك تقول لعباد الله بالضبط شنو تقدر تستافد من داك القمر. ايوا هادشي اللي كنا كنقولوا البارح هضرنا على القنوات كاملين البارح في ليسباسات ولقينا داك المشكل ديال ابيرتيس ولكن القنوات هشام خصك تعطي اون ديتاي فهمتيني كيفاش اون ديتاي بالتردد بكل شيء اليوم. لا ماشي تردد بحال مثلا دابا واحد يقول لك مثلا يتباسط تقول لي راه الماتشات ديال الشامبيونز ليغ في بيهم راه كيدوزو في 11 سبور واخا هذوك واخا الواحد والجوج اللي اش دي مثلا تقول لي راه كاين الام بي اي مثلا تقول لي راه احسن ماتش ديال الانجليز ولا جوج راه تيدوزوهم. ايوا هذيك الساعه ما لقاوش احسن منك السي نجيب غير هو الا دخل لا شوف ما لقاوش احسن منك السي نجيب يعطينا بحال هاد المعطيات ما كرهناش. لا ماشي انا ماشي تنقول لك انا تنقول لك انا نورمالمون واحد اللي تيركب هادشي راه خصو هو اللي يقول نورمالمون راه هادشي خصو يتناقش مع الكليون. متفق معاك ولكن الا كان لو تكنيسيان غادي يركب لك القمر وغادي يشد لك القنوات مزيان بسينيال مزيان انت اطوال جوي انت تقلب على لي شين اللي كينقلوا هذوك الماتشات فهمتيني ماشي غادي يجي يوريك هو قناه بقناه وسيبوزون هذا القمر فيه 40 قناه ولا 50 قناه محلوله واش غيبدا يوري قناه بقناه السي نجيب. لا فهمني اخي وي انا معك السي نجيب تفضل. واخا دابا انت الكليان جا سول انا ندير حساب هضرت قال لك انا بغيت نشد سباسات اوكي ولا كان دوك لي شين ديال الغطبات ديال بولونيا يغنيو على لي سباسات حيت انا تنقول لك الهضره ديال البارتي ديال التيوريك هي اللي باش تكسب الكليان باش غتجبد معايا التيوريك علاش غتقول لي شمن سيرفر شمن ريسيبتور يقدر خصو يشري ريسيبتور اخر تقدر مثلا عنده مثلا نقولوا سيبوزون ايكون نقولوا حنا داك لي بوكي ديال هيسباسات ماشي ستاب تقول لي خصك تاخذ سي كا راه فهمتيني راه الامور تشوف لي بي تي في راه كنقول لكم واحد المره شحال هادي السي اكس راه قال لك خصك ديفيني لي بوزوان ديالك من الساتيليت ماشي تقول ليه انا غنجرب لك ندير لك لي سباسات ولا هذا بلا ما فهمتيني. لا تنقول لك انا الناس نورمالمون شنو الاستفاده من لي ساتيليت شنو غنستافد منه واش فهمتيني شنو مثلا الا غنزيد انا الساتيليت علاش غنزيدو دابا مازال ما وضحتيش اشنو اللي ما درناش هو اننا بالتفصيل نهضروا على القنوات الموجوده ولكن جميع المعلومات عطينا ماشي اخي هشام ماشي انت ما فهمتينيش نقصد نورمالمون الدراري اللي تيركبوا خصو هاد لي زانفورماسيون ديال التيوريك كل قمر البطولات والمسائل خصو يكون حافظهم باركور جوج دقائق غادي يقولهم للكليان يعني خصك تعطيه لي بوزوان ديالو. تنقول لك انا معلم ديال هذا الوقت راه خصو يكون بارتي تيوريك وبراتيك واش فهمتيني. انا باش قلت لك قبيله عاوتاني لي سباسات هي باش قلت لك مثلا الا كان عنده هو الريسيبتور ما غايشدليش ولا هذا يعني هنا فين غتدخل معاه في القضيه خصك بانك خصك تزيد سيرتيكا يعني هنا غتكسب الكليون انا غيعرفك واحد معقول غيقدر يجيب لك ناس اخرين ماشي تقول لي السلام عليكم وعليكم السلام واش دير سباسات زيد بسم الله الله يعاون واش فهمتيني. اوكي واش فهمتي شنو نقصد انا تنقول لك اي حاجه خصنا نديفينيو لي بوزوان ديال كل ساتيليت لاش يصلح واش فهمتيني. اوكي انا بالنسبه لي تنهضر انا بعدا شادهم كاملين من تشيركسات لهذا اللي سباسات غير كما قلت لك تنهضر انا على راسي كل قمر عندي اون ريزون علاش شادو
بحال مثلا الانجليز ماشي نجيب ما تفوتش ليا الهيسباسات والطور. غتهضر على الهيسباسات ما هضرتيش عليها البارح، والطور في اليوم ما تهضرش على قمر اخر. لا انا كنعطيك غير اون جينيرال. واخا اون جينيرال يلا سير. اون جينيرال بحال مثلا الانجليز بحال مثلا شي واحد اللي مولوع شويه بالبطوله الانجليزيه خص نورمالمون خص هذاك الساتريت ديال اوتيل 7. وانت هضرتي لي على الاوتيل 7 راه هادشي اللي قلت لك. انا ما بغيتش قمر اخر اليوم، انا بغيت لا ولكن اخي هشام الا بغيتي تكونسونطرا لك على الطور واش فهمتيني. لا تكونسونطرا لي على الطور اليوم. فوالا الطور وسميتو انت دابا تشوف لي بوزوان ديالك شنو هما. قلتي لي بوزوان ديال غتكونسونطرا لي على الطور ديال الحلقه اليوم والهيسباسات اللي ما هضرتيش فيها البارح با بلوس. قمر اخر الطور عندك تيدوزو فيه اسبانيا طاليان هولندا. تهضر على لي شامبيون اللي شايف انايا ما عنديش انا ديال تقريبا ديال كلشي. وعندهم داك لوك سبور بلس ولوك سبور اش دي تيدوزو الماتشات ديال الشامبيونز ليغ والاوروبا ليغ. وكاينين دوك لي شين ديال سبور 1 وسبور 2 ديال تشيك. كاينين حتى هما في الطور هما نيت اللي كاينين في استرال ال 23 حتى هما عندهم دي كومبيتيسيون. ما عنديش انا داكشي بالضبط. انا غير الميساج اللي بغيت نوصل لك اخي هشام بان انا نصيحه للدراري اللي تيركبوا كما قلت لك البارابول خص الكليون باش تكسبوا تجبد معاه حتى لابارتي تيول تقول لي علاش غتحتاج الطور. بغيتي الطور لا ما تقولش جميع الدوريات اخويا شي حاجه ما تاكدش لا ما تقولهاش. ما كاين حتى شي ساتيريت في جميع الدوريات باش نتفاهموا هذه القضيه. ما كاين حتى شي ساتيريت في جميع الدوريات. يلا زيد انا نجي. جميع الدوريات عند بيين وعند سميتو عند هذا دي اس تي في ديال لافريك دو سود اللي عندهم كلشي. كنهضر على بالنسبه لهذا الموسم هذا. ما الاخرين ماشي كلشي. بحال مثلا كما تنقول لك انا باش انا هي باش عطيتك ليكزومبل مثلا ديال الهيسباسات الماتشات ديال الشامبيونز ليغ ديال اون جورني تيدوزو كاملين في 11 سبور. هاد المعلومات خصهم يتقالوا للكلينت تقول لي ها شنو كتستافد منه باش فهمتي شنو نقصد لك. ماشي غير نقول ليه نجي نركب ليه وكذا. فهمتي هادشي هذه هو المداخله اللي كانت عندي اليوم اخي هشام بالنسبه للقضيه ديال الهيسباسات والطور. حاجه اخرى هذيك القضيه ديال التراديكسيون راك تهضرت فيها العام اللي فات وللاسف الناس ما كتهضرش البال. لقيت دي كومونتير في لي جروب ولا في لي فورم ديال الترجمه تيقول لك هذه القناه هذه ما فيهاش ترجمه. اولا خصنا نعرفوا بان الترجمه مازال معايا اخي وي ما كنجيب باش كتورك على البوطون ديال ديك سايز شوف بعدا واش القناه فيها الترجمه ولا لا. باش تكون القناه فيها الترجمه الشركه اللي مصايبه لك هذيك نقولوا حنا اللوجيسيال ولا لابليكاسيون باش تدير لك هذيك الترجمه داخله فيها لابي يسود وحده فيهم هي ديال جوجل هي ديال مايكروسوفت هي اللي مخدمين باش يترجموا. يعني الواحد قبل ما يبدا يقول لشي وحدين ولا راه ما كايناش في هذه القناه ما فيهاش الترجمه وسير فيريفي بعدا واش ديك القناه هي ديجا دايره الترجمه العاديه. عاد شوف واش تقدر تترجم سميتو لي لونغ ولا لا. حاجه اخرى كنت باغي نقول نسيت كاع. عندنا واحد لي ديال التجربه ديال الشخصيه كيفاش زعما كل ساتيليت علاش انا كنفيكسي باش كان احسن سينيال ولكن بلا ما نحرق دابا خليها حتى من بعد. بالنسبه للبارح هي سباسات لو سول سيت وقليل جدا اللي تعرفوه اللي فيه لي زانفورماسيون على داك البوكي ديال افيرتيس سميتو سات بيمز. راه غادي تلقاو فيه لي بيد كاملين ديال لي بوكي ديال افيرتيس تيليكوم. لو سول سيت تنقول هو الوحيد اللي وقليل اللي تعرفوا هذا السيت هذا. اللي بغى يقلب يكتشف جوجل سات بيمز ويدير هي سباسات ويشوف تما يشوف يدير اف 3 في الكلافي ولا كل واحد كيفاش عنده. بلاتي انا نجيب شنو قلتي نكتبوا شنو عطيني ندير معاك لا غوشيرش دابا الله يستر عليك. سات بيم بيس بيم بي او ام اس اوكي. قلت لك هذا لو سيت هو الوحيد اللي مخرج سميتو لي بي ديال سبوتر. وفين غنلقاوهم زيد واخا خليك معايا بلاتي. يلا دخل باش لانه كاين الناس غيبغوا يشدوا هذه القضيه. معلومه مهمه الاخوان نحاولوا نستافدوا ما حد. لا نجيب راه ما خرجش على الموضوع غير البارح ما كانش عنده تدخل بسبب انني ساليت اللايف ما كانش عنده تدخل لهي سباسات
حنا باقيين في الموضوع، غندوزو دابا للطور. يعطينا هذه المعلومه لان مهمه القضيه. خويا هشام دير لي 2 دقائق عاود عيط لي باش ندير صافي سي مزيان. يلا صافي انا ندوز لابيل اخرى. اوكي سامح يلا سير يلا.